أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الأعزاء، الأخ شكيب عذرا يا أخ شكيب، أنت وصفني بأوصاف ما أتصل بها. أعرفه جيدا عالم شيخ كبير علماء. المهم الله سبحانه وتعالى يرضى عنا، وإلا ليس في كثرة الكتب ولا في كثرة المطالعات ولا في كثرة السفرات ولا في كثرة المؤتمرات. هذه كلها توزن بميزان إنما الأعمال بالنيات. إذا كانت نيتنا خالصة لله سبحانه وتعالى فهو مقبولة ولو كلمة بسيطة. فهذا كمقدمة. الموضوع جدا مهم، أن الأخوة خيروني بعدة موضوعات فأنا اختاريت هذا الموضوع. الآن نحن في العالم الإسلامي ككل وفي المسلمين ككل في العالم تحت هجوم عنيف من قبل غير المسلمين الحاقدين علينا، سواء كان اتهام في الشريعة، سواء كان اتهام في القرآن، سواء كان اتهام في سلوكياتنا، سواء كان في اتهام الدول إلى آخره. فموجود عندنا مجموعة هائلة جدا من الشبهات، من المواسم الموجودة، من الأحقاد في غيرنا يهاجموننا بها. فكيف نصد هذه؟ نصدهم أنتم كفار، أنتم عمال، لا، ليس هذا بأسلوب الدعوة. الله سبحانه وتعالى يأمرنا ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة ليس بالسب والشتم، هكذا. فهذا واضح لديكم. نرى أن الأستاذ النوسي بديع الزمان سعيد النوسي سبحان الله قدر الله سبحانه وتعالى أن يأتي في عصر هجوم الشريعة على الدولة العثمانية حتى أسقطوا الدولة العثمانية. وعند ذلك بعد سقوط الدولة العثمانية تركيا أصبحت مرتع خصب لجميع الأعداء الإسلام، سواء كان يهود أو غير يهود. فأصبحوا هم الذين يسيرون الدولة، يسيرون المجتمع، يسيرون الثقافة، يسيرون الجامعات. فأمام هذا الهجوم الشنيع من جميع الجهات وانهيار كل المؤسسات الدينية، سواء مدارس دينية، سواء كليات، سواء مجامع علمية، كلها انهارت في الدولة العثمانية. ما موجود أحد يدافع عن القرآن، بل هم أعدوا أنفسهم أن ينزعوا الأمة من القرآن، وحاولوا كثير، سواء بترجمة القرآن، بتزييف القرآن، بحرف القرآن إلى آخره. على كل، الله سبحانه وتعالى هيأ هذا الرجل من شرق تركيا، أتى إلى اسطنبول، وطبعا كان سابقا في عهد الدولة العثمانية من هيئة أحد كبار هيئة علماء الدولة الذي يسموها دار الحكمة الإسلامية. والله سبحانه وتعالى أعطاه حافظة غريبة جدا، حفظ 80 كتاب و90 كتاب من أمهات الكتب، كتب الإسلامية، تفسير وحديث وفقه وإلى آخره، وكتب غير علمية أيضا، كيمياء والبيولوجي وإلى آخره. فكان كل هذا هو يحفظه، وكل 3 أشهر هو يعيد الحفظ في ذكر. على كل، هذا الرجل مع صاحب تقوى وورع، وهذا الله سبحانه وتعالى ألهمه من القرآن الكريم بأنوار من القرآن الكريم سجله هو، سواء كان بيده أو بإملائه لأحد طلابه،
سماها برسائل النور. فرسائل النور ليست من أفكار نورسي قط، وإنما من إلهام من القرآن. هو من دون جميع المؤلفين، من دون جميع العلماء الآخرين، دائما يقول في رسائل النور ليست ملكي، ليست ملكي. ما موجود أحد يؤلف كتاب يقول ليست ملكي، لكنه يقول وبصراحة يقول رسائل النور ليست ملكي، وإنما ملك القرآن. أنا كل ما أقول لك خادم للقرآن فقط. هذا أحب أن تعرفوا أن هذه ليست أفكار نورسي، لكنه وجد أن هجوم عنيف من جميع الجهات من القرآن، فلهذا حاول بكل ما الله سبحانه وتعالى آتاه من ذكاء وقابلية واستعدادات في خدمة القرآن. نأخذ مثال بسيط، طبعا الآن لا يمكن أن نشرح كل هذا، صعب، لكن مثال بسيط. مثلا يقولون أن موجود تكرار في القرآن. بعض العلماء يقولون لا، هذا ليس تكرار، هذا كل مكان إلى موضوع خاص، ولو ظاهرا تكرار لكن معنى غير تكرار. نعم، هذا جواب. وآخرون قالوا لا، وآخرون قالوا لا ليس موجود، لا إلى آخره. الأستاذ الدرسي يأتي بشيء بسيط، بسيط جدا، بحيث أن كل واحد من عندنا يمكنه أن يفهمه، سواء عامي أو عالم. ماذا يقول؟ يقول نحن نتنفس في كل دقيقة. هذا أخذنا، ما أخذنا بعد دقيقة أيضا نتنفس. هل يمكن واحد يقول أنت الآن تنفست مرة أخرى تتنفس؟ نعم، لأن الحاجة تدفعني إلى هذا. أكلنا الفطور ثم نأكل الغداء، الله، أنت قبل ساعتين أكلت، قبل 3 ساعات، قبل 4 ساعات. نعم، الآن حاجة لهذا. فإذا الإنسان كلما احتاج إلى شيء يحتاج إلى تكراره، وهكذا الأمور. الآن القرآن الكريم لأنه مائدة من الله سبحانه وتعالى لنا، فنحن أيضا في القرآن الكريم نحتاج، وفي حياتنا كذلك نحتاج حسب الحاجة إلى القرآن. فنحتاج إلى ذكر الله دائما في كل من أنفاس حياتنا. نحتاج إلى بسم الله، نشرب الماء بسم الله، نمشي بسم الله، نسلم بسم الله، نأكل بسم الله. هذا ضروري. لا يمكن أحد يقول لكم لماذا تقول بسم الله؟ إذا قبل قليل يقول نعم أنا بحاجة لهذا، كما كاحتياجي إلى التنفس أو إلى غذاء، نأكل غذاء كما أكلنا الفطور مثل ما قلنا إلى هذا. وكذلك تجد في القرآن الكريم كلما احتجنا إلى شيء نحتاج إلى تكرار. لماذا؟ لأن القرآن الكريم ليس كتاب واحد، وإنما كتاب دعوة، وكتاب دعاء، وكتاب ذكر، وكتاب فكر، وكتاب عبادة، وهكذا. يعني تريد تحاور الله سبحانه وتعالى أنت تنظر في الكتاب، تريد الصلاة والصوم والأمور العملية في الكتاب، تريد دعوة الآخرين للإسلام موجود في الكتاب، تريد تدعو إلى الله سبحانه وتعالى كيف أدعو موجود في هذا. في القرآن الكريم ليس كتاب واحد، وإنما يشمل كتاب دعاء، كتاب الدعاء، كتاب ذكر، كتاب فكر، كتاب عمل إلى آخره. وكل هذا يحتاج إلى تكرار. أنت تدعو شخص إلى الإسلام، تدعو شخص إلى الغداء، تفضلوا عندنا اليوم نتغدى، هذا دعاء بسيط. هو يقول والله أنا عندي شغل، إيه نعم روح معلش هكذا. لا، تفضل تعال أنا أحضرت لك كذا، تكرر الدعاء. أو دعاء ابنك مريض، زوجتك مريضة، أحد أقربائك، ماذا تقول؟ يا رب اشفيه. هذا هو كفى؟ لا، ما تقول مرة واحدة، تقول مرات ومرات ومرات. فكذلك التكرار في القرآن من هذا النوع حسب الحاجة، احتياج. ويل للمكذبين، ليل للمكذبين. لماذا يكرر؟ لماذا يكرر؟
لأن حاجة في هذا. أو مثلا فبأي آلاء ربكما تكذبان، فبأي الله سبحانه وتعالى يفرش الآلاء أمامنا وبعدين يقول فبأي آلاء، يفرش مرة ثانية فبأي آلاء، وهكذا. فيجيب جواب بسيط ومفهوم، ولا يماثل العلماء الآخرين. العلماء الآخرين ما أجابوا الله يجيبهم، لكن هذا جواب كل إنسان يقول أن التكرار حسب الحاجة، وكلما نحتاج إلى شيء نكرر. هذا مثال للرد على الشبهات. ثم الأستاذ النوسي عنده في الشبهات قاعدة عجيبة، وهو أنه لا يذكر الشبهة، لا يذكر الشبهة، وإنما يرد على الشبهة ويعرف الشبهة، لكن بدون ذكر الشبهة يرد على الشبهة ويجيب الشبهة. فالذي عنده شبهة يعرف أن هذا الجواب للشبهة الفلانية، والذي ما عنده شبهة يأخذه كعلم. لماذا يعمل هكذا؟ يقول الذي ليس له ما وصلت الشبهة إلى ذهنه أو إلى قلبه، فلماذا نحن نذكر له الشبهة؟ فما في داعي، فلهذا لا يذكر الشبهة. لكن الذي يعرف السابقات هذه الأمور فينظر للجواب، الآن نجيب الشبهة الفلانية، الآن نجيب الشبهة الفلانية. فهذا جدا مهم، لأن قد يكون بعض الأحيان أنا حقيقة وقعت في هذا. أحد العلماء الفاضلين جدا حقيقة استمعت إلى في التلفزيون يرد على الشبهات الواردة على القرآن الكريم. ذكر شبهة الأولى، شبهة الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة، 11 شبهة المستشرقين يهاجمون القرآن. قال اليوم نأخذ الشبهة الأولى، ورد عليها رد علمي قوي. انتهى البرنامج. إلى الأسبوع القادم الله أنا تعلمت كثير. الأسبوع القادم لم يقل أنا أبقى، أنت ذكرت لي 11 شبهة، 10 شبهات باقية في ذهني. تعلمت كثير. دورت في الإنترنت اسمه ما وجدت عنوان حتى أذكره. سبحان الله ما قدر. قدر لي العمرة، رحت العمرة وهناك التقيت أحد العلماء، ذكرت له هذا في قلبي. هذا الرجل اذكروا له يا أخوة قاعدة النوسي أن لا يذكر الشبهة، يذكر الجواب كافي، لكن هو أدع الشبهة وراء أمامه ثم يجيب فقط لا يكفي. قال هذا صديقي. الحمد لله. قلت له قل له هذا. فاستفادة من رسائل النور من هذا الجانب، يعني جانب كيف نرد شبهات الواردة من المستشرقين. هذا الكلام واضح. صوتي يوصل إلى الأخير؟ يوصل؟ عندنا في رسائل النور قاعدة لطيفة وجميلة بحيث تفيدنا في كثير من الأحيان. نحن بعض الأحيان عندما نحب شخص أو جماعة أو أمة نمدحهم مدح عظيم، وإذا كرهناهم أنزلناهم إلى قعر الدائرة. الأستاذ النوسي ليس له هذا. مثلا أوروبا هاجمت تركيا، سواء بريطانيا أو إيطاليا أو اليونان أو فرنسا أو إلى آخره، ومزقوا الدولة العثمانية. المفروض الأستاذ النوسي يهاجم أوروبا بشدة، هكذا هو قبل الهجوم على أوروبا ماذا يقول؟ أوروبا اثنتان. الله، أوروبا اثنتان. القسم أوروبا الذي هاجمونا وهاجموا القرآن ووضعوا عراقيل أمام دعوة الإسلام، هذا يهاجم. القسم الآخر أنهم عندهم علماء وضعوا أشياء جميلة جدا أمام الإنسانية، لنفرض كهرباء، لنفرض طابعة، لنفرض
الملابس اللي بنلبسها هذا أيضا من الصناعات الأوروبية، فإذا هذا لا، يهاجم القسم فقط. الآن عندما نذكر نقول الدولة الفلانية ضد الإسلام، لا، الدولة الفلانية ليس كل دولة هذه مثل كل الشعب، قد يكون مجموعة من الناس في الدولة هذه وهكذا. فلهذا دائما يستثني الجيدين من الخبيثين ثم يهاجم. نحن في ثقافتنا وفي أدبياتنا عموما نهاجم الكل، هذا طبعا والأستاذ الناصري يذكر أن هذا لا يجوز. حتى القرآن الكريم، أدب القرآن الكريم ليسوا سواء. هل القرآن الكريم هجم على الكتاب؟ لا. هل هو مدح على الكتاب؟ لا. منهم من إن تأمنه بقنطار، منهم من إن تأمنه بدينار، وهكذا ليسوا سواء. فإذا التمييز بين الخبيث والطيب أدب من آداب التكلم أو الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى لينجذب قلوب الآخرين. هذا الشيء الثاني أو المهم. في شيء أنا أحب إذا كان موجود عندكم. ثم عندنا شيء جميل مع الأسف نحن عندما نرى شيء بسيط. أذكر لكم إحياء علوم الدين كتاب عظيم جدا أدى دوره والآن إلى الآن يؤدي دوره، لكن بعض الناس قالوا الإحياء علوم الدين موجود بها أحاديث ضعيفة. كثير من الناس لم يقرأوا الإحياء لأجل هذا الكلام. نعم موجود بها أحاديث ضعيفة. هل أنت أعظم من العراقي الذي هو سيد الدين العراقي الذي هو خرج الأحاديث؟ لا، الرجل خرج الأحاديث. والزبيدي الذي هو شرحها. هل كانوا هؤلاء ما كانوا يعرفون الحديث؟ لكن هذه التهمة هذا فيها حديث ضعيف مع الأسف إحياء علوم الدين في الوقت الحاضر لا يقرأ أو لا يستفاد منه. الأستاذ النوسي لا يقول هكذا، يقول إذا دخلت بستان ووجدت فواكه لذيذة جميلة لكن بعض الفواكه متعفنة، تترك البستان؟ تترك؟ إذا عندك خزينة من الذهب وبها بعض الفلوس أو بعض النقود مزيفة، تترك الخزينة؟ لا. شوف أدب أسلوب في المطالعة علمنا أنه مطالعة، لكن هذا حديث ضعيف. الحديث الضعيف العلماء ذكروا أين يستفاد منه وأين. هل يتبع الحديث الضعيف كأنه عند الجهلاء الحديث الضعيف كأنه حديث موضوع؟ أستاذ النوسي حتى للحديث الموضوع يقول ولو كان حديث موضوع لكن ليس حديث، ربما كلام حكمة كلام جيد، ربما لا هذا حديث موضوع. لا، انظر ماذا يقول. قد يكون يقول شيء جميل، ليس كل الحكم أحاديث وهكذا. فهذا أيضا من اللطائف الذي استفدناه من مسائل. كافي له بعد نمشي. نأتي إلى شيء مهم جدا وهو في حياتنا اليومية نعملها لكنها مع الأسف في حياتنا العلمية لا. مثال، أنت تريد بدلة، أين تذهب؟ الخياط، وهكذا. تريد لحم، تروح للقصة. تريد خضروات، تروح لمن؟ البقال الذي يبيع خضروات. هل يمكن أن تذهب إلى الساعاتي تقول له البدلة؟ معقول؟ أو بائع سيارات تقول له أنا أريد لحم؟ معقول؟ طبعا. فكذلك يحدث عندنا شخص أو أستاذ
أو عالم غربي اشتهر بعلمه بهذا، هل يمكن أن نسأله عن الحديث أو عن القرآن أو عن هذا يجوز أو لا يجوز؟ لا يمكن. نسأل هذا للمختص. أتى إلى تركيا روجيه غاروجي، سامعين روجيه غاروجي، فرنسي كاتب، واعتدى إلى الإسلام وأتى إلى تركيا. رجل جديد اعتدى، ليس فقيه ولا يدعي هذا، الله هذا إلى الإسلام. فعندما أتى يسأله ما رأيك في الحجاب؟ الله، ليه هذا رجل يسأل حجاب؟ أنت اسأل القرآن الكريم، اسأل الحديث الكريم، يسأل غربي أتى ابتدأ حديثا على هذا. فهذا أيضا من الخطأ الشنيع. فلهذا المعنويات، الروحانيات، المحبة وقربك إلى الله سبحانه وتعالى، تقرب إلى الله سبحانه وتعالى، ممن نسأله ممن هو حاذق في اللغة العربية، حفظ الألفية والمالك، معقول؟ لا، هذا الرجل ليس اختصاصه. نسأل من العلماء الأفذاذ الذين قطعوا المسافة فيها، نسأل من الإمام الرباني، نسأل من الشيخ عبد القادر الجيلاني، نسأل من هؤلاء جنيد البغدادي الذين قضوا حياتهم في هذه المسيرة. أما إذا عندي إشكال في اللغة، نعم، أذهب إلى هذا الرجل، ماذا تقول؟ ماذا يقول ابن مالك؟ كذا كذا كذا، يقول صحيح، وهكذا. فإذا كل شيء نسأله من الشخص المختص بهذا. نحن مع الأسف عندنا بالجملة هذا رجل مسلم، والله هذا رجل عظيم، هذا أمين جامعة، هذا كذا. نسأل سؤال كيف ما اتفق له؟ هذا لا يجوز. فإذا نعرف ممن نسأل وماذا نسأل. هذا أيضا تعلمناها من الرسائل. لهذا لا تفتش في رسائل النور أمور سياسية، أمور كذا، ما رأيه في كذا، لا لا، موجود أمور كيف ترقى في معرفة الله سبحانه وتعالى، كيف ترقى في معرفة الرسول صلى الله عليه وسلم، كيف تتقرب إلى الله سبحانه وتعالى، كيف تملأ هذا القلب بمحبة الله، كيف تذكر الله سبحانه وتعالى دائما. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما معنى قياما وقعودا وعلى جنوبهم؟ يعني بيدهم سبحة الله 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 الله، يقولون هذا؟ لا، ليس هذا. وما كان الصحابة بيدهم سبحة هذا، لكنه كانوا قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق الله سبحانه وتعالى. هذا أيضا تعلمناه من مسائل الأمور. إلى هنا الكلام واضح أو غير واضح؟ أخاف الكلام يوصل إلى الصفوف الأولى والصفوف الأخرى لا يسمعون. يسمعون؟ في الأخير نسأل سؤال عند ذلك يبين. إشكال آخر الأستاذ النوسي يقول العلم عندما ينتقل من يد العلم عالم العلماء إلى يد الجاهل يتصور المجاز حقيقة، هذا إشكال. فيقول أنا كنت صغير طفل، صار خسف القمر، قلت لوالدتي أين القمر؟ قالت
ابتلعته حية. الله، حية. هل هناك حية في السماء؟ قالت نعم، حيات كبيرة موجودة في السماء وابتلعته. وأنا أرى القمر. قلت أرى القمر. قالت لي الحيات الموجودة في السماء شفافة. وماذا يعمل الناس؟ الناس يعملون طبل، يعملون تنك، يعملون أصوات لأجل أن هذا الحية القمر يطلع من الحية. يقول هذا وأنا طفل بس نسأت هذا ما كلام علمي. لكن بعد مدة من الزمان الله يأتي أن قرأت علم الفلك. في علم الفلك العلماء وصفوا مدار الأرض ومدار الشمس ومدار القمر بالتنين. فعندما يقول كأنها حية وصف هذا. مثلا النجوم الموجودة الدب الأكبر، هل هناك دب أكبر هناك؟ لا، لكن وصف إلى أجل تشبيه. هذا مجاز، ليس الحقيقة، لكن تدريجيا تحول عند الناس إلى حقيقة في أذهان، وبدأوا يركبون على هذه الحقائق أشياء. مثلا الأرض على الحوت، الأرض على الثور، هذا مجاز واضح. لكن تصوروا أن هناك حوت كبير جدا الكرة الأرضية عليها، وهناك ثور على الكرة الأرضية على قرنة، وعندما يصير زلزال الكرة. هذا تصور ساذج جدا. أنا أثناء ترجمتي للمسائل النور راجعت أحد علماء العراق أو رئيس علماء العراق عبد المالك السعدي. قلت له أستاذ، لماذا أستاذ النوسي يذكر الثور والقمر، الثور والعود؟ الآن ليس وضع وقت ثور والعود، لماذا يذكره؟ قال ماذا يقول؟ قلت يقول أن هذا مجاز، وهذا المجاز يعني أن غذاء الإنسان أو البشرية قاطبة على شيء، إما حيوانات ماء في الماء يعيش، أو حيوانات على الثور وعلى الحوت. قال ثم يقول أن هذا ربما أن يكون نوع من أبراج. العلماء وضعوا للأبراج أسماء، برج الحوت، برج الحبل، برج السرطان، برج كذا. فهذا برج الأرض، برج السماء، برج الثور. قال هذا لماذا يذكره الأستاذ؟ السبب حتى يبين منهج أهل السنة والجماعة. حقيقة أنا تعجبت، ما هو منهج أهل السنة؟ قال أهل السنة والجماعة يؤمنون بالمجاز مع قواعده، وينكرون المجاز، لأن هناك من يقول أنه لا مجاز في القرآن وفي الحديث بدون أي شيء، لا وجود مجاز. حتى قال شباك موجود هكذا، قال هذا أمام الشباك هنا خارج موجود شارع مستقيم. هل هذا هو اهدنا الصراط المستقيم؟ هذا الصراط مستقيم. معقول احنا يوميا نقول اهدنا الصراط المستقيم على هذا الشارع؟ فإذا اهدنا الصراط المستقيم إلى هداية الله سبحانه وتعالى. فبين لي بشكل بسيط سبب إيراد الأستاذ النوسي هذه المسائل. يعني كان مجتمع يتكلمون عن هذا ولا يعرفون كيف يتخلصون منها. واضح هذا الكلام؟ آتي بمثال آخر وكان أذكر لكم حادثة إن شاء الله من الأشياء. منها كنت مرة في الفلبين في مؤتمر حول مسائل عقلة في فندق. طبعا حضروا كثير من الناس، حتى بعض الراهبات، بعض كذا، تعرفون المنطقة مسيحية.
فنحن تكلمنا عن الأستاذ المسلم من الصباح إلى المساء. آخر وقت واحد رفع يده قال: أنتم من الصباح إلى الآن تتكلمون مرسي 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 مرسي، جعلتم مرسي نبي، إيش يعني؟ سكت. تفضل استمع، أهلا وسهلا، شكرا. فأنا جاوبت، قلت: أولا لنعرف مرتبة النبوة ومرتبة الولاية. مرتبة النبوة كالشمس بذاتها، كالشمس بذاتها. مرتبة الولاية شعاع من هذا الشمس إلى مرآة قلب الولي. أنت تقول هذا الولي عظيم عنده كرامة، هل يمكن يتحول هذا القلب إلى شمس حقيقية؟ مستحيل. والذين يدورون حول هذا الشمس النجوم والكواكب هم الصحابة الكرام، أخذوا من نور هذا الشمس. والذين يدورون حول هذا الشيخ مريدون صالح. يمكن أن يكون أحد المريدين أو الشيخ نفسه يصعد إلى مرتبة الصحابي؟ قطعا لا يمكن. فإذا الصحابي له مرتبته الخاصة. فمن نكون نحن؟ نقول الصحابي الفلاني أخطأ، الصحابي الفلاني كان قاصر. من أنت من مرتبة الصحابة تقول هذا أدب مع الصحابة ومع الرسول صلى الله عليه وسلم، أن لا ندخل في هذا. وسيدنا عمر بن عبد العزيز ماذا قال؟ طهر الله أيدينا فنطهر ألسنتنا، ونحن نطهر ألسنتنا. طالما أنه صحابي مهما كان في نظره، الله سبحانه وتعالى قال: رضي الله عنهم ورضوا عنه. انتهى. كلام حسن، أنت قل ما شئت بعد. لكن مع الأسف نحن، أنتم يمكن ما رأيتم، لكن نحن في العراق، أنا عراقي، أيام الشباب كنا نتلهف بالكتاب. الكتب كانت تأتينا أكثر من مصر، كتب جورج زيدان، كتب كلها تحريفات، كلها رسوم، كلها أشياء لا يمكن العقل يقرأ، لكن ماذا نقرأ؟ وعندما قرأ كتاب عبقرية محمد للأستاذ عبد العباس العقاد، فرح. والآن نقول عبقرية إيش؟ محمد صلى الله عليه وسلم عبقرية إيش؟ عبقرية محمد. الآن بعد قراءتنا لرسائل النور أصبح هذا الكلام سخيف، أين بعد؟ ثم أصدر كتاب عبقرية خالد، الله، عبقرية محمد، ثم عبقرية خالد، الله، ثم معاوية في الميزان، الله. الآن نتعجب من هذا الكلام. في وقته كنا نتلهف له. فالمسائل بفضل الله لأنها ملهمة من القرآن، أعطتنا موازين نعرف كيف نزل الشخص، كيف نزل جماعة، كيف نزل حادثة من الحوادث التاريخية كثيرة جدا في تاريخ الحياة. الصحابة الكرام، صار نزاع بين الصحابة الكرام؟ نعم. هل مرتبتهم نقصت؟ لا، قطعا لا، كلهم صحابة. لكن يمكن أن يحدث. لا أيهما حق، ما علينا. طهر الله أيدينا ونطهر ألسنتنا، كلهم سواء بالنسبة لنا. رضي الله عنهم ورضوا عن الصحابة. طالما الصحابي، الأستاذ النفسي يستعمل كلمة غريبة جدا للصحابة، يقول الصحبة النبوية. نحن نتصور أن الشخص الذي يأتي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم يجلس عندها ساعة ساعتين أكثر أقل فيأخذ من علمه. لا، الأستاذ النفسي يقول الصحبة النبوية إكسير. كلمة غريبة بالعربية، أصلها كلمة يونانية، يعني الشيء الذي يمكن أن يحول التراب إلى ذهب.
إلى ذهب. شخص جدا احتياجي ويتحول إلى شخص عظيم جدا. مصر سعد بن أبي وقاص رجل احتياجي، صار قائد وصار يحكم العراق وإيران. من الذي فتح البنت؟ شيخ كبير عالم العلوم؟ لا، شاب أبو القاسم الثقفي ما كان. فهذا هو الإكسير، هذا هو الإكسير، يحول الناس من شيء بسيط. عمر بن الخطاب رضي الله عنه، الآن لو نذكر إلى ثاني يوم 24 ساعة من فضائل سيدنا عمر ما نكمل. عمر بن الخطاب تحول من عمر بن الخطاب الذي كان يمكن يعي البنات إلى عمر بن الخطاب، وكذلك عثمان بن عفان، وكذلك علي وسيد المرتضى، وهكذا. فلهذا الرجل سكت، هذا اللي في الفلبين سكت. يعني مرتبة النبوة ومرتبة الولاية لا معروف. يذكرون أكثر من 340 كرامة من كرامات الشيخ عبد القادر الجيلاني. كلام صحيح ممكن. زين، هل يمكن أن يكون الشيخ عبد القادر الجيلاني بمرتبة صحابي؟ قطعا. هذا لا ينقص منه، لكن هذا اختيار رباني. الصحابة اختيار رباني. فلهذا نكون نتأدب مع الأستاذ النمسي. يأتي بحادثة في التأدب مع الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يأتي إلى سوق ليشتري فرس. يأتي إلى صاحب الفرس، بكم هذا؟ لنفرض يقول 150 درهم فرضا. قال أنا أذهب إلى البيت وأتي المبلغ. انتهى. الرسول صلى الله عليه وسلم ذهب إلى البيت ليأتي بالمبلغ. شخص آخر أتى لهذا الرجل العربي قال بكم تبيع؟ تبيعني ب 160. أعطى مبلغ أكثر. قال نعم، وضع 150 على الرسول صلى الله عليه وسلم، إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، والآن 160. فرضا نقول لا أعرف الرقم. في هذه الأثناء وصل الرسول صلى الله عليه وسلم قال ألم تبعني هذا؟ قال أين الشاهد؟ لمن يقول؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. هناك ظهر الصحابي الجليل خزيمة قال أنا الشاهد. الأعرابي أنصف قال ما ترى موجود شاهد. الآن الرسول صلى الله عليه وسلم يسأل الصحابي خزيمة أنت ما كنت موجود فكيف تشهد؟ قال يا رسول الله أنت تأتي بالخبر من 7 سماوات والأعلى إلينا ونحن نصدقك، تكذب مع أعرابي؟ معقول؟ شوف منطق جميل. خبر يأتي من السماء وتقول لنا ونحن. عند ذلك ماذا قال له الرسول صلى الله عليه وسلم؟ شهادة خزيمة شهادتان. وظهرت المعجزة في أيام سيدنا عثمان عندما جمعوا القرآن الكريم. كان هناك آية من التوبة ليست لها شهادة إلا شاهد واحد وهو خزيمة، فشهادته شهادتان. فالأستاذ النمسي يعلمنا كيف نتأدب مع الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا. يعني في شيء عملي في السوق يجري هذه الحياة تجري في السوق، لكن مع ذلك نتأدب. يشبه هذا بإيش؟ نقول لو كان عندك حفلة من نوى التمر، تقول أنا آخذ من هذه النوى من التمر أطنان من التمر. الشخص الذي لم يرى النخل نقول كيف نوى من التمر أطنان من التمر كيف يكون؟ ما نقول. لكن إذا رفع رأسه هذا يزرع، هذا يكون شجرة ويكون تمر ويزرع نعم هذا صحيح. فلهذا نقول عندما نرى حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم أو حادثة يومية عن الرسول صلى الله عليه وسلم
لنرفع رأسنا لنعرف من هو هذا الرسول صلى الله عليه وسلم، من هو. نراه قاب قوسين أو أدنى، نراه في السماء. الله سبحانه وتعالى الذي وصفه وإنك لعلى خلق عظيم. أنا ما أعرف الوقت يعني كيف يشتغل؟ ساعة كاملة. نعم. لو في المحاضرة حوالي 45 دقيقة. باقي ربع ساعة؟ السؤال الآن الطلاب عندهم أسئلة يطرحونها عليكم. نستفيد من علومكم. والله يا أخي اسألوا ما شئتم، اسألوا ما شئتم، لكن الجواب ليس يعني اللي موجود، اللي موجود ماذا؟ يعني أعطوني هذه الحرية، اسألوا أنا أقول أجيب أو لا أجيب. نعم. ما شاء الله لقد حظيتم بما تقدمت به من المحاضرة التي لديها محتويات سامية ومزامين عالية ما شاء الله، بارك الله فيك كما بارك الله أولا. ولكن لدي ما أسألك تجاه التحديات التي يعانيها المسلمون في الهند أو في البلاد الأجنبية. وهنا نجد الإمكانيات كثيرة، الإمكانيات متوفرة، ولكن بعض العلماء قال عن ذلك إن الاستعمال لها ليس بجائز في الإسلام، وبعض العلماء أفتوا بحرمتها. فماذا نفعل؟ ما هو الاتجاه الذي نختاره؟ هذا السؤال الأول. والثاني، ما هي العوامل والأسباب؟ يعني لخص السؤال الأول، لخص. في ظل الظروف الراهنة التحديات كثيرة والإمكانيات. نعم. خلينا نكمل السؤال الأول بعدين نبدأ السؤال الثاني. احفظ السؤال الثاني لا تنسى. إخواني، نحن أمام تحديات، هذا كلام صحيح، لكن التحديات الاقتصادية والتجارية والمادية تقف أمامنا بحيث كأننا نتغاضى عن التحديات الإيمانية، كأننا نتغاضى. رأسا كلنا نسأل كيف الدولار، كيف صار، كيف التجارة، كيف هذا. لكن الآن السؤال المهم، كيف أولادي؟ هل يتربون على الإسلام؟ كيف بناتي أو زوجتي هل يتربون على الإسلام؟ أم يتربون على عقولهم كلها مملوءة بما موجود في التلفزيونات في الصحف وغيرها؟ هذا ليس مع الأسف. الأستاذ النوسي يقول في الوقت الحاضر الآخرة موضوع الآخرة أصبحت ثانوية أو ثالثية أو رابعية. كلام صحيح. دائما نتكلم كيف صار الاقتصاد، كيف صارت الدولة، كيف صارت أين الآخرة؟ كيف نكسب الآخرة؟ هذا ما موجود في قاموسنا مع الأسف الشديد. ولهذا نقول تكالبت علينا. طبعا هذا حتى الله سبحانه وتعالى بحكمته يريد أن يقول لنا تعالوا هنا رزقكم، أنتم رزقكم في الآخرة، أنتم تكونوا مع الله سبحانه وتعالى ومع الرسول صلى الله عليه وسلم مع الصحابة الكرام. فكروا في هذا. لكن مع الأسف حتى علماؤنا وحتى كثير من أساتذتنا وحتى أنفسنا لا نفكر بالآخرة إلا في الآخر، آخر شيء في الآخر. نعرف أنتم عندكم كيف، لكن نحن عندنا هذا. وحتى أنه أنا ذكرت لكم أحد الأساتذة ألف كتاب في العقيدة الإسلامية وأعطاني الكتاب، اسودت الكتاب، وأنا فتشت في الكتاب شفت موجود إيمان بالله، إيمان ملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر ما موجود.
قلت له أستاذ هذا الكتاب ما موجود بها إلا بالآخر. قال كيف؟ هذا ركن من أركان الإسلام. تفضل. قرأ الكتاب صفح قال والله نسيت. عالم جليل ينسى الإيمان بالآخرة من عندما يشرح عقائد الإسلام، فكيف نحن؟ هذا ما موجود. فعندما نقول تحديات فلا بد أن نفهم أولا تحديات إيمانية. أبناؤنا يتوسخون يعني مع الأسف أن تدخل في قلوبهم في عقولهم نجاسة الحضارة الغربية، ليس فضائل الخضار. مثال على ذلك أذكر اسأل أي طالب من طلاب المدارس يقول أن السبب هو الفاعل. الحرارة أتت والبرورة راحت والجاذبية عملت كذا، لا يذكرون الله سبحانه وتعالى. هذه مصيبة، هذه مصيبة كبرى، لكن نحن ما نشعر بها. لكن نشعر اليوم صار خبز غالي، اليوم صار خبز غالي، فنتصور هذه التحديات. لا، هذا إن شاء الله هذه الأمور كأنما بلا تشبيه بلا تشبيه بلا تشبيه. كيف أن الأب لأجل مصلحة الولد يقول ابني لا تعمل هذا، بعدين يقول لا تعمل، أقول لك لا تعمل، وهو يعمل، أقول لك لا تعمل، بعدين يقول ابني أقول لك لا تعمل، بعدين يضرب لا تعمل. الله سبحانه وتعالى بلا تشبيه بلا تشبيه. الأمة الإسلامية هذه يريد يوقظ الأمة الإسلامية. انظروا لكم الآخرة، لكم الرسول صلى الله عليه وسلم. قلت همومكم سياسة أو كذا أو أشياء بسيطة. ليش؟ انتهت. السؤال الثاني. ما هي العوامل والأسباب التي أدت الشيخ باستقطاب رسائل النور إلى هذه المناصب العالية والمكان العظيمة؟ ما هي العوامل؟ نعم، أولا الأستاذ سعيد النورسي أو الشيخ سعيد النورسي ما ألفها، ما فكر في رسائل النور قط، لكنه فكر أو صار عنده حالة روحية خاصة في كل نفس ذائقة الموت. معنى أنا أموت والأرض كلها تموت والسماوات والنجوم كلها تموت والكرة الأرضية كل شيء تموت، لا يبقى إلا وجه الله. فإذا الموت محقق، فعند ذلك فكر الموت حق، فاستشار كتاب عبد القادر الجيلاني، استشار كتاب الإمام الرباني المكتوبات، استشار كتاب كذا، راح يقرأ يريد يصل إلى الحقيقة. فالله سبحانه وتعالى ألهمه أن هذه الكتب أو هذه الأولياء الصالحين والعلماء الأفاضل مصدرهم كلها كل المصادر أصل المصدر القرآن. فيقول من ذلك الوقت أنا اعتصمت بالقرآن فاستلهمت من القرآن، وكل العلوم التي قرأتها 80 كتاب أمهات الكتب قرأتها أصبحت مدارج للوصول إلى القرآن. فرأيت أن آية واحدة من القرآن تضم الكون كله، الكون كله، ليس عالمي هنا لا، الكون. فعند ذلك اعتصمت بالقرآن. فالأستاذ النورسي لم يفكر أن الأمة الإسلامية كذا وكذا والله علاجها في كذا، لا لا لا، وإنما الله سبحانه وتعالى ألهمه بالقرآن الكريم ففتح قلبه فرأى في القرآن الكريم موجود منهج حقيقي فشرح من شرح. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته